Welcome back to my channel. في الفيديو اللي فات اتعرفنا على الفرق بين الفاولز والكونسونانتس، ولو لسه ما شفتيش الفيديو او ما عرفتيش الفرق بينهم تقدري ترجعي للفيديو في اي وقت. هتلاقي لينك الفيديو في الديسكريبشن بوكس. In this video ان شاء الله هنتعلم اصوات الحروف الانجليزية from A to Z، وهنتمرن على كلمات تبدأ بكل حرف. كرري ورايا الكلمات دي وشجعي ابنك او بنتك انهم يكرروا معاكي، وتابعي معايا للآخر علشان هنوضح كمان حاجة مهمة جدا، وهي الفرق بين الأصوات القصيرة والأصوات الطويلة اللي هما short and long vowels. بسم الله ويلا بينا نبدأ with the first letter وهو letter A. The sound of the letter A is A, like the word apple. Apple. And the second word is ant. Ant. Like also the word arm. Arm. دلوقتي عرفنا ان اللتر A اسمه A ولكن الساوند بتاعه A, like in the word apple. Apple. And the word ant. Ant. And the word arm. Arm. يلا بينا نشوف تاني letter وهو letter B. Okay, the sound of the letter B is B. Like the word baby. Baby. The second word is bowl. Bowl. And also the word book. Book. تمام، ودلوقتي عرفنا ان اللتر B اسمه B ولكن صوته the sound of the letter B is B. صوته B, like in the word baby, bowl and book. تالت حرف معانا هو حرف C. هو اسمه C ولكن الساوند بتاعه هو ك. زي كلمة cat. cat. زي كلمة كمان car. car. وكمان كلمة cake. cake. يبقى تالت حرف هو C اسمه C، الناون بتاعه C ولكن الساوند بتاعه صوته هو ك، like in the word cat, car, cake. الحرف اللي بعد كده هو حرف D. الناون بتاعه D ولكن الساوند بتاعه د. زي كلمة dog. dog. وكلمة كمان door. door. وعندنا كمان كلمة desk. desk. يبقى الحرف ده هو حرف D اسمه D، الناون بتاعه D ولكن الساوند بتاعه صوته هو د. قلنا زي كلمة dog, door, desk. اللتر اللي بعد كده هو اللتر E. يبقى اسمه letter E ولكن الساوند بتاعه صوته هو إيه. زي كلمة egg. egg. وزي كلمة elephant. elephant. وموجود كمان في كلمة earth. earth. يبقى هو اسمه E ولكن الساوند بتاعه إيه. زي كلمة egg, elephant, earth. اللتر اللي بعد كده هو letter F.
اسمه F ولكن الساوند بتاعه بالظبط زي كأننا بننفخ في حاجة، زي كلمة fish fish. زي كلمة كمان fan fan. وكمان كلمة food food. يبقى اللتر F اسمه F ولكن الساوند بتاعه زي كلمة fish fan food. اللتر اللي بعد الأف هو اللتر G. هو اسمه G ولكن الساوند بتاعه G G G. زي كلمة goat G G G goat. وكمان كلمة girl G G G girl. وكمان كلمة glass G G G glass. تمام، يبقى هو اسمه letter G ولكن الساوند بتاعه هو G G G. زي كلمة goat girl glass. letter اللي بعد كده هو letter H. هو اسمه H ولكن الساوند بتاعه هو ه ه ه. زي كلمة hat ه ه ه hat. وكمان كلمة house ه ه ه house. وكلمة hand ه ه ه hand. يبقى this is letter H. الساوند بتاعه هو ه ه ه. زي كلمة hat house hand. نروح للحرف اللي بعد كده هو حرف ال I. هو اسمه I ولكن الساوند بتاعه إيه إيه إيه. زي كلمة insect insect إيه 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 insect. وكمان كلمة L إيه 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 L. وكلمة ink إيه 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 ink. يبقى هو اسمه I ولكن الساوند بتاعه إيه زي كلمة insect L ink. The next letter is J J. يبقى هو اسمه J ولكن الساوند بتاعه ج ج ج. زي كلمة jam ج ج ج jam. وكمان كلمة juice ج ج ج juice. وكمان الverb jump ج ج ج jump. يبقى هو اسمه J ولكن الساوند بتاعه ج ج ج. زي كلمة jam juice jump. اللتر اللي بعد كده هو letter K. هو اسمه K ولكن الساوند بتاعه ك ك ك. زي كلمة key ك ك ك key. وكلمة king ك ك ك king. وكمان كلمة kitchen kitchen ك ك ك kitchen. تمام، يبقى هو اسمه K ولكن الساوند بتاعه ك ك ك. زي كلمة key king kitchen. اللتر اللي بعد كده هو اللتر L. هو اسمه L
ولكن الساوند بتاعه ل ل ل، زي كلمة lion lion ل ل ل lion. وكلمة lamp ل ل ل lamp. وكمان زي كلمة leg ل ل ل leg. يبقى هو اسمه L ولكن الساوند بتاعه ل، زي كلمة lion lamp leg. اللتر اللي بعد كده معانا هو اللتر M. هو اسمه M ولكن الساوند بتاعه زي كلمة monkey monkey monkey. وكمان كلمة milk milk. وكلمة moon moon. يبقى اللتر اسمه اللتر M ولكن الصوت بتاعه أو الساوند بتاعه هو زي كلمة monkey milk moon. بعد كده معانا اللتر N. هو اسمه N ولكن الساوند بتاعه زي كلمة nose nose. وكمان كلمة network network. وكلمة nail nail. يبقى هو اسمه N والساوند بتاعه زي كلمة nose network nail. The next letter is O. يبقى معانا الحرف ده اسمه O. الساوند بتاعه O O O، زي كلمة orange O O O orange. وكمان في الverb open O O O open. وكلمة ocean O O O ocean. يبقى النون بتاعه O الساوند هو O O O، زي كلمة orange open ocean. الحرف اللي بعد كده هو حرف ال P. P وليس B، في فرق بينهم. طيب قلنا اسمه P، الصوت بتاعه أو الساوند بتاعه P P P، زي كلمة pen P P P pen. وزي كلمة بيتزا بيتزا P P P بيتزا. وكمان كلمة pool pool P P P pool. اللتر اللي بعد كده هو اللتر Q. اسمه Q ولكن الساوند بتاعه كو كو كو، زي كلمة queen كو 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 queen. وكمان كلمة quiz كو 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 quiz. وكلمة question question كو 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 question. يبقى النون بتاعه Q والساوند بتاعه كو، زي كلمة queen quiz question. The next letter is R. يبقى هو اسمه R والساوند بتاعه R زي كلمة red red. وكمان كلمة room room. وكمان كلمة rabbit
rabbit. يبقى هو اسمه R، الساوند بتاعه R زي كلمة red room rabbit. The next letter is S. هو اسمه S ولكن الساوند بتاعه زي في الفيرب sleep sleep، وكمان في كلمة sun sun، وكلمة star star. يبقى النون بتاعه S ولكن الساوند بتاعه زي كلمة sleep sun star. اللتر اللي بعد كده هو اللتر T. اسمه T ولكن الساوند بتاعه ت زي كلمة table table table، وكمان كلمة tiger tiger، وكمان كلمة train train. يبقى هو اسمه T ولكن الساوند بتاعه ت زي كلمة table tiger train. اللتر اللي بعد كده هو اللتر اسمه U. هو اسمه U ولكن الساوند بتاعه زي كلمة ugly ugly، وكلمة umbrella umbrella، وكمان موجود في كلمة under under. يبقى هو اسمه U ولكن الساوند بتاعه زي كلمة ugly umbrella under. The next letter is V. يبقى هو اسمه V ولكن الساوند بتاعه زي كلمة van van، وكمان كلمة vegetables vegetables، وكمان في كلمة voice voice. يبقى هو اسمه V والساوند بتاعه زي كلمة van vegetables voice. The next letter is W. هو اسمه W ولكن الساوند بتاعه و زي كلمة water water، وكلمة window window، وكمان كلمة watch watch. يبقى اتفقنا ان اسمه W والساوند بتاعه و زي كلمة water window watch. The next letter is X. هو اسمه X ولكن الساوند بتاعه موجود في نهاية كلمة box box، وكمان في number 6 وكمان في كلمة fox يبقى هو اسمه X ولكن الساوند بتاعه زي كلمة box 6 fox. بعد كده معانا اللتر Y. هو اسمه Y ولكن الساوند بتاعه ي
زي كلمة yellow. ي yellow. وموجود كمان في yummy. yummy. وكمان كلمة yet. yet. وبكده وصلنا لآخر letter وهو letter Z. هو اسمه Z ولكن الساوند بتاعه Z. زي كلمة زبرة. زبرة. وكمان كلمة زو. زو. وكمان في كلمة زبر. زبر. يبقى آخر لتر معانا هو اللتر زد. اسمه زد ولكن الساوند بتاعه زي كلمة زبرة. زو. زبر. اسفة لو الفيديو كان طويل شوية، بس اتمنى تكونوا استفدتوا وكررتوا ورايا الاصوات والكلمات بتاعت كل حرف. بصراحة انا كنت ناوية اكمل في الفيديو ده كمان الفرق بين الشورت واللونج فاولز، نودي كمان امثلة عليهم، ولكن حسيت ان الفيديو هيكون طويل جدا، فاستنوني في الفيديو الجاي هنشرح فيه الفرق بين الشورت واللونج فاولز بالتفصيل مع الامثلة، وكمان هنقول بعض الملاحظات المهمة الخاصة باصوات الحروف. ولو وصلتوا لهنا فشكرا جدا انكم كملتوا الفيديو للاخر، وما تنسوش السبسكرايب واللايك والكومنت في تشجيع ليا علشان اكمل. يلا استنوني في الفيديو الجاي. باي باي.